Turkish champion, but I'm Turkish, but I'm supporting Algeria. Okay, this is Bushra from Turkey. Bushra Erol. الله يبارك فيك. الله 1 2 3 viva l'Algérie. مبروك علينا الفوز، كان باستحقاق. قدم المنتخب الجزائري اكبر المستويات، قدم احسن اداء، احسن لاعبين كانوا على المستوى العالي. فرحونا الله يفرحهم، ونتمنى الفرحة تكون عامة في الجزائر. ويعطيهم الصحة كيف فرحونا، وحتى المنتخب التونسي يعطيهم الصحة، داروا partie شابه. نشكروا كل اللاعبين والقائمين على المنتخب الوطني. Algeria, I know from the beginning it will be champion, but I'm Turkish, but I'm supporting Algeria. Okay, this is Bushra from Turkey. Bushra Erol. الله يبارك فيك. الله 1 2 3 viva l'Algérie. مبروك علينا الفوز، كان باستحقاق. قدم المنتخب الجزائري اكبر المستويات، قدم احسن اداء، احسن لاعبين كانوا على المستوى العالي. فرحونا الله يفرحهم، ونتمنى الفرحة تكون عامة في الجزائر. ويعطيهم الصحة كيف فرحونا، وحتى المنتخب التونسي يعطيهم الصحة، داروا partie شابه. نشكروا كل اللاعبين والقائمين على المنتخب الوطني. يعطيكم الصحة الاولاد، شرفونا. احنا الحين رانا ابطال نصف العالم، يعني افريقيا ونصف اسيا، يعقوبه المونديال ان شاء الله. 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie. مربوحه علينا، نربحوكم كاع ربحناهم كاع، ما خلينا حتى واحد، والعقوبة ال Coupe d'Afrique ان شاء الله. 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie. مشكورين مشكورين بزاف بزاف على المجهود اللي بذلوه اللاعبين، راهم عياو بزاف، trois matchs صعاب بزاف، وراهم كانوا يلعبوا قدامنا وكنا نتفرجوا، راهم عياو بزاف وداروا l'impossible. مبروك علينا ومبروك للجزائر كامل كامل كامل، وصحيتوا وفرحونا الجزائر. يحيى والرجال قسما بالله انا فرحت l'équipe nationale parce que لعبوا لعب الرجال، زعما حتى نقولوا المستوى تاع تونس والجزائر نفس الشيء، منين الجزائر لاعبين بالروح. بالقلب. تحية خاصة للرئيس وهاب بولحي وكاع l'équipe كاملين، وبوقر مجيد ال coach، وبارك الله فيكم. كلشي مبروك علينا، درنا مباراة صعبة مع تونس جوزنا هذه العقبة، ومبروك علينا الفوز. 1 2 3 viva l'Algérie. تحية كبيرة للمنتخب تاعنا، وكان يعني مباراة صعبة بس الحمد لله يعني تجاوزنا المباراة وفزنا بالكاس ان شاء الله، الحمد لله يا ربي. 1 2 3 viva l'Algérie، viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie.